يا عم مش مشكلة، احنا نحب نغلبك. فوق على البرندة هذيك، البرندة اللي على الشارع. هو هذا اللي قاعد يمشي يا جماعة. درقاوي هاي المسعفين زين عليك. يا عم مش مشكلة، احنا نحب نغلبك. فوق على البرندة هذيك، البرندة اللي على الشارع. هو هذا اللي قاعد يمشي يا جماعة. صار اطلاق نار وبعدين خلعنا عليه. هاي كاميرا حمزة. يلا ابراهيم نمرك ورا بس هذول بطلوا يعرفوا لا صحافه ولا حدا. طلع بركض بكون مجنون شايفين طلعوا على الدار البيضاء. ملاني